السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حنا الآن مجلس الشيخ تركي بن محمد بن شخير بن طوالة وأخوانه رحمة الله على والدهم، وحنا معيدين حقيقة شغل خوار حرب الليلة عيد عندنا، وبيت منظارة بيت الكل شمل. وأنا أقول اليوم أنا لي هب ريح الهبوب، اليوم أنا لي هب ريح الهبوب، اليوم أنا لي هب ريح الهبوب قدام الأسلم ثم شيخان من حرب، تركي على شمر يمون وينوب، تركي على شمر يمون وينوب، ابن طوالة ينتبي ساعة الكرب، ابن طوالة غالي روم حبوبي، الأسلمي كل يبي يمها القرب، واهلا بخوالي كل شيخ محسوب، واهلا بخوالي كل شيخ محسوب، حرب الدول يا صاربح حرب مع ضرب، واهلا بخوالي كل شيخ محسوب، حرب الدول يا صاربح حرب مع ضرب، دفانت الركبة امساع الحروب، دفانت الركبة امساع الحروب، اهل الكرم والمنطق الحلو والذرب، دفانت الركبة امساع الحروب، اهل الكرم والمنطق الحلو والذرب، مع شمر بقصى الشمال الجنوب، مع شمر بقصى الشمال الجنوب، حلو التعامل بيننا دوم ما خذ، حرب طوال ايمان، حرب طوال ايمان تزهى شنوبي، حرب طوال ايمان تزهى شنوبي، يا قلت يا حربتها الحرب يا حرب، يا قلت يا حربتها الحرب يا حرب، حرب عطاياهم جديد الجيوب، حرب عطاياهم جديد الجيوب، حرب النعم يفتح لها مطرق الدرب، حرب النعم يفتح لها مطرق الدرب، عمدهم والله ما اقدر اتوب، عمدهم والله ما اقدر اتوب لحرب الخوار ابوي وبيفخر بحرب. نواف بن هيل معلوى الشمل. السلام عليكم.